بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن اليوم غادي نشوفوا الجزء الثاني من درس المتعلق بالانفورماسيون جينيتيك. بيان سور خشنا في الحصة السابقة transmission de l'information génétique par la reproduction sexuée، وهذا الدرس اللي قلنا تيهم تلاميذ لي سي في تي سيونس فيزيك او سي سيونس مات، وهو درس مشترك بيناتهم. شفنا الفرق في الحصة في الفيديو السابق، الفرق بين لا ميوز و لا ميتوز، وتكلمنا بأن لا ميوز كتعطينا اون فارياسيون دو لانفورماسيون جينيتيك، كنطلقو من ان سيلول. الوغ كنطلقو من ان سيلول قلنا ديبلويد ا دو ان، وكنحصلو après une première division à la des cellules haploïdes et puis une deuxième division des cellules aussi toujours haploïdes. D'accord. Donc بالنسبة للميوز بخلاف la mitose عندي deux divisions، une division اللي فيها réduction du nombre. لاحظوا عندي دوزين الآن مشيت من l'état diploïde l'état بعد c'est une division réductionnelle. puis عندي une deuxième division اللي كيبقى فيها le nombre le même، كنطلق من une cellule n كيعطيني deux cellules toujours à n، donc c'est une division équationnelle. شنو هما المميزات ديال هاد كل division؟ داكوغ هما اللي غادي نشوفوا دابا باش نقدروا نفرقوا بين لا ديفيزيون ريدكسيونيل اي لا ديفيزيون ايكواسيونيل، وكذلك باش نفرقوا بين la mitose et les étapes de la myose. Les noms sont presque les mêmes. La mitose, c'est la prophase, anaphase, métaphase, prophase, prophase, métaphase, anaphase, télophase. La myose, c'est la prophase 1, 1, métaphase 1, anaphase 1, télophase 1. Prophase 2, ميتافاز 2، انافاز 2، تيلوفاز 2. هادو هما المراحل اللي غادي نشوفوا كيفاش نفرقوا بيناتهم وكيفاش نفرقوهم مع لا ميتوز. اذا نبداو بالمرحله الاولى اللي هي لا ديفيزيون ريدكسيونيل. اذا غادي نكتبوا لا ديفيزيون، دونك غادي نكتب غير دي ابريفياسيون بور غاني دو ليسباس. ديفيزيون ريدكسيونيل. وشنو هي المميزات ديال لا ديفيزيون réductionnelle؟ Alors غادي نبداو bien sûr بلا بروفاز. bien sûr après une phase de l'interphase، l'interphase تيوقع فيها un dédoublement du chromosome, du matériel génétique. بعد l'interphase كتجي la première étape de la méiose اللي هي la division réductionnelle اللي فيها réduction du nombre. غادي غنطلقوا من la prophase. donc les caractéristiques de la prophase 1 هما les caractéristiques de la prophase ديال la mitose، c'est les mêmes اللي شفنا قبل في la mitose، غير كاين فرق. شنو هو هذا الفرق باش نفرق بيناتهم؟ مثلا حنا غادي نطلقوا مثلا من خليه اللي فيها 2n égale 4. متفقين معايا؟ ça veut dire شحال عندي من paire de chromosomes؟ عندي deux paires de chromosomes. نشوف les chromosomes les paires de chromosomes. donc عندي le chromosome الاولاني وعندي l'homologue ديالو. d'accord. ونديرو la deuxième paire نديروها صغيره، la première paire et la deuxième paire l'homologue ديالو. ou bien sûr la prophase معروفه bien sûr après disparition de l'enveloppe nucléaire et des nucléoles عندي معروفه بليزاستير اللي كيبداو يعطيوني لي فيسو ميتوتيك واللي كيتسموا كذلك لي فيسو دو ديفيزيون. داكوغ. هذه هي لا بروفاز 1. دونك غادي نسميوها بروفاز 1 ونكتب 1 بحال هكا. داكوغ. بيان. دونك هذه سي بروفاز 1. Par quoi elle est caractérisée؟ باش نفرقها على البروفاز دو لا ميتوز بحال نقول 2 ايكال 4 1 2 3 4. دونك 2 ايكال 4 بحال ديال لا ميتوز. باش نفرق هذه، باش نفرقها هو لاحظوا هنا لي كروموزوم اومولوج تيتجمعوا، تنقولوا اباريمون دي كروموزوم اومولوج وتيعطيوني دي بي فالون. داكور. اذا لا بروفاز معروفه باش بدي بي فالون اللي هما هاد الكروموزوم اومولوج ملي كيتجمعوا. داكور. اولا غنسميهم كذلك لي تيتراد. اذا منين يقول لي في السؤال لي تيتراد، منين يقول لي في السؤال شنو سميت هاد لا فاز، نقول لي بروفاز 1. كومون جو في جوستيفيي هو هاد لا فورماسيون دي تيتراد. داكور. شنو هي لي بيفالون بين التيتراد؟ هو اباريمون دي كروموزوم اومولوج بحال كيتجمعوا بيناتهم. داكور. وحنا غنعرفوا من بعد علاش تجمعوا. دونك ليتاب كي سوي، دونك ليتاب اللي غتتبع هاد المرحله هادي بيان سور ابري لا بروفاز شنو عندي سي لا ميتافاز. لاحظوا بخلاف لا ميتوز بالنسبه لا ميوز لا ميتافاز عندها واحد لي كاركتيرستيك سبيسيال. لا ميتافاز 1. داكور. لاحظوا بان الان كنتكلم على ديفيزيون ريدكسيوني ديال هاد المرحله الاولى. دونك لا ميتافاز لاحظوا لي كروموزوم اومولوج غنلقاو كروموزوم الفوق وكروموزوم تحت منه. داكور.
et aussi بالنسبة l'autre paire de chromosomes بخلاف لا ميتوز اللي كانوا لي كروموزوم كلهم في la ligne équatoriale. Donc هنا les chromosomes كذلك هنا ils sont placés في la ligne équatoriale ولكن par paire. Bien sûr toujours الله يرضي عليكم بالنسبة للرسم كي خصكم تضبطوه. حاولوا يديكم تاخذ على الرسم ديال هاد لي فيغور لان غالبا غيكون مطلوب منكم انكم ترسموا شي مرحله من المراحل في لا ميتوز وبيا لا ميوز. كندير لاستير وندير لي فيسو ميتوتيك ديالي اللي كيشد في السونترومير ديال لو كروموزوم بيان سير كوم سا. دونك سي لا ميتافاز 1. Il est caractérisé par l'emplacement de la paire ماشي غير ديال كل كروموزوم بوحدو. L'emplacement de la paire واحد فوق واحد لاحظوا l'emplacement de la paire à l'équateur de la cellule formant la plaque équatoriale. من بعد لا ميتافاز 1 غادي نمشي لانافاز 1 توجور راني في لا ديفيزيون ريديكسيونيل. لاحظوا في لانافاز 1 اذا نعاودوا دائما نضبطوا الرسم ديال لي ستركتور لي فاز ديالنا. دونك بيان سور لاحظوا الان غتكون ميغراسيون ديالاش ماشي. لاحظوا في لا ميتوز كانت عندي كليفاج دي سونترومير وميغراسيون دي كروماتيد. كل كروماتيد كتمشي للبول. لا دابا ما غيكونش دي كليفاج سونترومير تكون ميغراسيون دو تو لو كروموزوم. دونك فوالا لاحظوا معايا ها هو لو كروموزوم كله طلع et l'homologue ديالو bien sûr غادي يمشي l'autre pôle. Donc séparation des chromosomes homologues et leur migration vers le pôle. Je نقول séparation des chromosomes homologues et leur migration vers les deux pôles de la cellule ندير l'autre chromosome عاوتاني و l'homologue ديالو. Donc séparation des chromosomes homologues. D'accord? Puis après donc a dit c'est l'anaphase 1. Caractérisée par quoi? Par la migration des chromosomes, séparation des chromosomes homologues et leur migration vers les deux pôles de la cellule. ثم آخر مرحلة في la division réductionnelle غادي نديرو حنايا bien sûr شنو كيوقع لنا un étranglement équatorial. L'étranglement équatorial شنو غيعطيني هذه سميتها la télophase 1. D'accord? لاحظوا donc هنا غيكون عندي un chromosome et l'homologue dialogue bien sûr l'autre cellule et le petit chromosome et l'homologue dialogue l'autre cellule. Donc à la cellule le nombre chromosomique وصلنا donc n égale à 2. انطلقنا من 2n égale à 4. من بعد هذه المراحل شفنا بأن n ولات égale à 2 1 2. D'accord? Donc هنا مشينا من لا ديبلويدي لا بلويدي ولكن هذه كلها غير لا ديفيزيون réductionnelle. عاد غادي نشوفوا لا ديفيزيون équationnelle. داكور اذا هذه المرحله لا ديفيزيون ريدكسيونيل المراحل ديالها ساهلين يتضبطوا. داكور نشوفوا الان لا ديفيزيون équationnelle وكل وحده بماذا كتميز بيان. اذا نشوفوا المرحله الثانيه. Donc نبداو بلا ديفيزيون. قلنا لا ديفيزيون bien sûr toujours équationnelle. وفي لا ديفيزيون équationnelle قاعدة راه كنطلق من سيلول ان دائما كنحصل على دو سيلول ولكن توجور ان. دونك تقول لي فين هو الاختلاف؟ الاختلاف ولكن في لا كونتيتي. هو انك يكون عندك هنا في هاد لا سيلول تيكون عندك توت ان كروموزوم alors que هنا لو كروموزوم il va les chromatides vont se séparer. وغيكون عندك هنا كروماتيد هنا كروماتيد. دونك هنا عندي ان كروموزوم d'accord formé d'une chromatide. Le chromosome formé d'une chromatide donc le nombre il est 1 1 وهنا le chromosome عندي 1 ولكن il est formé de chromatide. دونك نشوفوا المراحل. غنبداو اذا هنا ما نتكلموش على بروفاز 1. هنا ندوز في لا دوزيام ديفيزيون دو لا ميوز سي لا ديفيزيون ايكواسيونيل. غنبدا نتكلم على 2. دونك غادي ندير بروفاز 2. d'accord. Donc بالنسبه لا بروفاز اي notre télophase. هذه التيلوفاز 1 كتساوي تيلوفاز 1 كتبدا بروفاز 2. ما كاينش فرق بيناتهم. الفرق بيناتهم هو ان ديبي دو فورماسيون ديالاش دو فيسو ميتوتيك. اما بالنسبه للكروموزوم تيبقاو لي ميم. دونك هنا ناخذ اون سول سيل ما ناخذوش ناخذ وحده ونخدموا عليها. دونك كل وحده غتعطينا قلنا دو سيلول. هذا تعطينا دو ابري ديفيزيون ايكواسيونيل عطينا دو سيلول ا ان وهذه كذلك غتعطينا دو سيلول ا ان.
داكوغ نشوفوا ناخذ غير وحده ونشوفوا شنو يوقع ليها بيان. اذا نمشيو نرسموا وحده نشوفوا لي كروموزوم ديالها قلنا بحالهم بحال ديال لا تيلوفاز غير فقط زيد لو فيسو ميثوديك. اذا ندير الكرو كروموزوم ندير داك لو بيتي كروموزوم وغندير في لا بروفاز 2 عندي ديبي دو فورماسيون ديالاش ديال لو فيسو ميثوديك. لي زاستير ديالي رسمهم على شكل نجمه هكا ندير هكا خطوط اللي كيبينوا لو فيسو ميثوديك ديبي دو فورماسيون ديالها داكوغ. ثم ندوز لا ميتافاز 2. Donc la métaphase 2, شنو هما les caractéristiques ديالها؟ La métaphase 2, emplacement bien sûr des chromosomes la plaque l'équateur de la cellule bien sûr les astères ديالي. Ça y est, donc emplacement des chromosomes au milieu de la cellule à l'équateur de la cellule. La phase 2 elle est caractérisée par quoi؟ لاحظوا في la phase 1 la phase 1 ديال la division réductionnelle عندي séparation des chromosomes homologues et chromosomes homologues et leur migration vers les deux pôles de la cellule. هنا pas séparation des chromosomes homologues. لاحظوا في la phase 2 عندي séparation ديالها. دونك نرسم لاستير ديالي tout d'abord دائما بهذه الطريقه تخدموا سهله ونرسم لو فيسو ميتوتيك غير شويه لان كاين ميغراسيون فيغ بور ما نمشيش بيه حتى لو سونتر وغندير فوالا لو كروموزوم اي لوتر كروموزوم بوي هذا الصغير اي فوالا séparation des chromatides ديال هذا الكروموزوم. دونك clivage des centromères ou séparation des chromatides et migration vers les deux pôles de la cellule. Puis غندوز la télophase bien sûr 2 la télophase 2 bien sûr قلنا عندنا clivage ديالاش كيعطيني دو سيلول bien sûr عندنا étranglement équatorial. غادي نحصل هنا على كروماتيد وحده وهذا كروماتيد وهاد لي دو كروماتيد غيكونوا في لوطر سيلول داكوغ. اذا ولات عندي هنا شنو n égale 2 n égale 2. لاحظوا ننطلق من هنا شحال هنايا n égale 2 غتقولي راه 4 non 2 هذا c'est un chromosome هذا c'est un chromosome formé de deux chromatides. إلا هزينا هذا غيتهز كله donc 1 et 2 d'accord. donc chromosome formé de chromatides chromosome formé de deux chromatides donc 1 2 وهنا كذلك شنو عندي 1 2 غير لو chromosome il est formé d'une seule chromatide d'accord 1 2 donc انطلقت من السيلول فيها n الدو سيلول كذلك فيهم n donc عندي une division équationnelle d'accord. إذا هذا فيما يخص les caractéristiques des étapes de la division réductionnelle et celle de la division donc la division réductionnelle et celle de la division équationnelle. دابا غادي نشوفوا où a lieu le brassage chromosomique. قلنا بأن la méiose sa division réductionnelle et équationnelle كتعطينا une variation de l'information génétique. دونك الان الله شفنا ريدكسيون دي نومبر انطلقنا من سيلول ديبلويد حصلنا على 4 سيلول ابلويد دونك الله كاينه اون فارياسيون دو نومبر داكوغ. حنا بغينا نتكلموا فين هما فين كيوقع لنا لا فارياسيون دو لانفورماسيون جينيتيك لو براساج داكوغ. اذا الفيديو الموالي ان شاء الله غنتكلموا على او ا ليو هاد لو براساج في لا ميوز ا كيل مومون اي كيل سون لي ريزولتا اللي عطانا هاد لو براساج. غير خصكم تقبطوا عندنا دو تيب دو براساج اللي غادي نشوفوا لو براساج انتركروموزوميك و لو براساج انتراكروموزوميك. اذا ما نطولش عليكم بركه حتى لا بروشين فيديو ان شاء الله نتكلموا على هاد لي براساج وغادي تكون هي اخر حاجه غادي ومن بعد نتكلموا على فيكونداسيون ونشريو هاد لو شابيتر ان شاء الله اللي هو سهل بزاف. والله يوفقكم الى موعد لاحق ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.